شحال هادي ما كانش عندنا ال art بزاف في المغرب، وما كانش عندنا الغناء الراب تكنو ولا البوب ولا اي حاجه. ما كانش، كان الشعبي، كان الراي ديال الجزائر تنسمعوه حنايا، قناوه، الدقة المراكشيه، داكشي، فهمتيني؟ اما ال recording ديال بصح والاستوديوهات، هادشي راه ولا مؤخرا حتى 2000. التكنولوجيا ولات ساهله، شري mic، carte son، PC، قاد ال room ديالك وتسجل التراكات ديالك في الدار. هنا فين ولينا كنشوفوا الفنانة بزاف، تعطات فرصة لبنادم. شكرا لهذاك اللي اخترع audio interface، وذاك اللي اخترع ال PC، وذاك اللي اخترع، واي واحد يقدر يولي رابر ولا يولي artiste كما بغى يكون. ولكن الدراري، المشكل اللي عندي انايا وعند بزاف ديال الدراري في culture hip hop هو الناس اللي ما كيديروش الراب اصاحبي وكيتخشاو في طريق الراب، كيلبس بحال الرابور، كيتسواقع بال hip hop، ولكن في الغناء ديالو هذا تيبقى يدير هذاك الشيء اللي عارف ال large public باغي يسمعو للاسف. ولكن هذه الموسيقى اللي كتدخل العاقه في هذا الوقت ديالنا. الموسيقى البنادم خراو، وبنادم خراوي كثير. بنادم اللي عنده ودنين موسيقيين وكيتمزك وعارف شنو باغي يسمع وكذا، تلقى عنده جوج des artistes ولا ثلاثة كيسمع لهم الوقت كامل، حيت هما اللي كيلقى فيهم داك الشيء اللي باغي يسمع له. و normalement ديال الموسيقى كل واحد كيدير داك الشيء اللي هو باغي يديرو وكيجمع واحد ال fan base ديالو، وهذيك ال fan base ديالو هي اللي كتكون جمهور ديالو، كيشريو ال merch ديالو، كيشريو التيكيتات ديالو، كيفهموا علاش كيغني. وهذاك ال artiste ولا ذاك الرابور كيكون كيدير داك الشيء اللي باغي هو، ماشي داك الشيء اللي باغينو الناس، عارف الناس باغيين يسمعوه. هذاك الشيء علاش الموسيقى في المغرب دارت ال down cline، ولات الموسيقى خاريه على الجهل، حيت الناس اللي كيسمعوا لها، الريسيفر هو اللي كي décider الصاط واش الرابور غيدير موسيقى مقوده ولا موسيقى خاريه.